استنونا اليوم في prime تحفون مزيان برشا. انا nominée اكيد، صوتوا لي على رقم 2 اذا يعني تحبوني نكمل في ال programme. و شنو اخر؟ انا باش نغني اغنية اليوم، style جديد، لون جديد، اول مرة تسمعوني فيه، ان شاء الله يعجبكم. و prime تحفون مع مروان، رافائيل، حنان، عباس، هايدي. رح كسر الارض اليوم. See you. زلمة شو بايخ، ليك بيحكوا، طلع فيي هون. انا ونسيم nominés، صوتوا لي على رقم 1، صوتوا لي على رقم 2. اكيد انا صوتوا لي على رقم 2 وصوتوا لي على رقم 2. يا لذيذ.